السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنقدم لكم اول فيديو من السلسله اللي باغا نبدا ان شاء الله ديال بدون لحم، واللي غنقدم لكم فيها نسخه خاليه من اللحم او نسخه فيغن للطواجن واطباق مغربيه وعالميه معروفه. وغادي نبداو ان شاء الله بالطاجين ديال البرقوق والمشماش اللي هو طاجين مغربي معروف وعاده تيكون من اللحم، ولكن اليوم انا غنقدمه لكم بلا لحم. كيجي وصفه بسيطه وسهله ولذيذه رائعه، تصلح للناس اللي باغيين ينقصوا اللحم او يصلح كذلك كطبق مرافق. نتمنى ان الفيديو يعجبكم ونخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبداو بالبصله. عندنا هنايا 5 ديال البصلات متوسطات الحجم، كنقطعها دوائر او دي رونديل. انا درت بصله حمراء، من الاحسن بصله حمراء، ولكن طبعا الا ما كانش ممكن ديرها بصله بيضاء. وكذلك عندي هنايا 5 ديال المطيشات متوسطات الحجم حتى هي كنقطعها دوائر. وطبعا هنا تنكون مرقده البرقوق والمشماش ديالي في الماء بارد، خصو يترقد في الماء بارد على الاقل واحد الساعه باش كيطاب، اولا ما سخون الا كنتي مزروبه ما سخون 5 دقائق صافي كيطاب. وكناخد شعيرات ديال الزعفران الحر، غير واحد شويه، تنحكو في واحد الشربه. تنزيد عليها البزار او الفلفل الاسود، الخرقوم بلدي، سكينجبير، بودره الثوم، كنزيد عليهم مطايب باش داك الزعفران الحر يطلق الجهد ديالو. يعني تقريبا واحد كاس ديال المطايب ما فايتش. وطبعا الملحه ما تنساوهاش، انا نسيتها في الاول عاد زدتها. فكنجيبوا الطواجن ديالنا، طبعا كنديروا هذيك اللي كتعزل الطاجين على العافيه، وكنبداو طبعا بطبقه ديال مطيشه الطماطم، كنفرشوها في قعر الطاجين ديالنا هي الاولى. وكنكبو على هذيك المطيشه، كنكبو ديك العطريه ديالنا اللي درناها في المطايب، نحاولوا نغطيوها كامله بهذيك العطريه عاد باش كنستفوا البصله ديالنا، تبقى عاوتاني ديال البصله. وكذلك حتى هي تنكبوا عليها العطريه ديالنا، حاولوا تغطيوها كامله بالعطريه باش هكا كتوصلها. وهنا صافي كنجيبو كنصفيو داك البرقوق والمشماش ديالنا وتنبداو نستفوه في الطاجين. ممكن طبعا تحطوه بطريقه الياتوار، انا بديت تنستف. وكذلك تنكبو عليه العطريه ديالنا. وديك العطريه اللي بقات بيان سور حتى هي تنكبوها على الطاجين. تنزيدو نص كاس ديال الزيت البليه وزيت الزيتون على الطاجين ديالنا، وصافي وها هو الطاجين وجد، من ابسط واسهل ما يكون. تيبقى علينا غير اننا نغطيوه ونقصوا عليه العافيه، طبعا فهو تيطيب على عافيه مهيله، دغيا تيطيب لحقاش ما كاينش اللحم، دغيا كيوجد وكيجي رائع ولذيذ ومعلك. كنزيد عليه شويه ديال المعدنوس من الفوق في الاخر غير باش نعطيه ديك لا فريشور. وقدميه بالصحه والهنا، راه كيجي رائع. قدميه لعائلتك، وراه ماشي ضروري اللحم باش الانسان يستمتع بهاد الاطباق، بخصوص الطواجن المغربيه الاصيله، خصوصا في هذا الوقت ديال كورونا. مع جميع الاطباء كينصحوا باش اننا نقصوا من الاستهلاك ديال اللحوم، بالخصوص اللحوم الحمراء. فنتمنى ان هذا الفيديو، هذا الطاجين ديالي يكون عجبكم، وان الفكره ديال هاد السلسله تكون عجباتكم. فخليوا لي في التعليقات رايكم وشنو نظركم في هاد الفكره ديال هاد السلسله. وان شاء الله الاربعاء الجاي او الحلقه الجايه من السلسله غنقدم لكم طاجين ديال الملوخيه بدون لحم. فنتمنى انه حتى هو يعجبكم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.